السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى في قناتكم ورد وزعفران مع فاطمة. فيديو جديد اليوم إن شاء الله، سندويتشات صيفية ولا أروع، مذاق رائع بزاف بزاف. صيف يعني هاد السندويتشات ساهلين ماهلين في التحضير ديالهم، يعني باش نغيروا شوية من الأكل ديالنا. كيجيو بنان بزاف، وهادو سندويتشات اللي كيعجبوا الصراحة الكبار والصغار. ف غادي ندوزو ان شاء الله باش نشوفوا المقادير وطريقه تحضير هاد السندويتشات هادو، فتبعوا الفيديو للاخر. غادي نبداو بسم الله. هنا عندي شويه ديال الكفته، كميه ديال الكفته كتبقى على حسب عدد افراد كل اسره، كل واحد ويدير يعني القدر اللي بغى. عندي هنايا بصله متوسطه، ما بين متوسطه وصغيره، مشلضه مزيان رقيقه، ضفتها لهاد الكفته. وغادا نضيف هنا عندي جهد 3 المعالق تقريبا ديال المعدنوس طري مقطع، غير المعدنوس بوحدو. من بعد غادي نبداو نديرو التوابل لهاد الكفته هادي. كندير جهد واحد نصف معلقه صغيره ديال الفلفل الاسود اولا الابزار، وغادي نضيف معلقه صغيره ديال القزبر حبوب مطحون، داكشي علاش يعني ما درتش القزبر طري. وغادي ندير معلقه صغيره ديال الكمون، وغادي ندير معلقه صغيره ديال الفلفل الاحمر اولا البابريكا، معلقه صغيره عامره مزيان. وبطبيعه الحال الملح حسب الذوق. فهاد الكفته هادي بهاد التوابل هادي كتجي بنينه بزاف. ما ديروش الخرقوم، ما ديروش السكينجبير، الكفته مشويه احسن. يعني التوابل اللي ديروا لها هي هادي. كنضيف شويه ديال زيت الزيتون، وغادي نخلط هاد الكفته مزيان مزيان، وغادي نرجعها للثلاجه حتى تشرب ديك العطريه ديالها كلها. وفي نفس الوقت انا غادي ندوز باش نحضر يعني الشيء الاخر. غادي نحضروا الخضر. هنا عندي الفلفله، فالفلفله اللي عندكم في الثلاجه استعملوها، سواء حمراء صفراء خضراء اللي بغيتو. هنا خديت 3 ديال الحبات كبار، كنقطعوهم كيف كتشوفوا معايا، ما يكونوش رقاق بزاف وما يكونوش عاوتاني غلاظ. قطعوهم دوائر اللي هي شويه متوسطه. صافي انا غادي نكمل حتى نقطع الفلفله كلها. ومن بعد كناخذ واحد الحبه ديال البصله حتى لجوج حبات. هنا بالنسبه للكميه ديال الكفته اللي درت، حبه واحده ديال البصله كافيه. كنقطعوها حتى هي متوسطه، وكناخذوا الخضره ديالنا وكنديروها في شي طاوه اولا لاطه اللي غادي ندخلوها للفرن. غادي ناخذ هنا، غادي نتبل هاد الخضره بهاد لي زيبيس ايطاليانو اللي كنديروهم بصراحه بزاف ديال الوصفات ديال كوسكو. بالنسبه للناس د امريكا وكندا راهم يعني معروفين هاد لي زيبيس في كوسكو. كنضيف شويه ديال الملح. بالنسبه للناس اللي ما عندهمش هاد التوابل هادي، فديروا اي منسمات بغيتو. ديروا الملح مع شويه ديال الزعتر، ملح مع شويه ديال اكليل الجبل اولا اليازير. يمكن لكم ديروا شويه ديال الحبق. ما عندكمش اعشاب منسمه يمكن لكم ديروا فقط غير الملح مع شويه ديال مثلا القزبر حبوب مطحون، وشويه ديال الفلفل الاحمر. فاللي عندكم توفر. كنديروا زيت الزيتون وكنخلطوا الخضره. هنا هذا الساندويش غادا ندير فيه الفريت، فكناخذ البطاطا ديال الفريت مقطعه، وكنضيف ليها 2 معالق ديال زيت الزيتون، كنضيف ليها شويه ديال الملح. غادي نخلط هاد البطاطا مزيان تدخل فيها ديك الملح وكتلبس بهذاك الزيت، حيت انا هنا ما غاديش نقليها. يمكن لكم يعني ديروها في واحد اللاطه، تسرحوها في لاطه وتدخلوها للفرن. انا غنديرها في الاير فراير. فغادي ندير الكميه ديال البطاطا، وغادي ندير تقريبا واحد 20 حتى ل 25 دقيقه على حراره 380، وغادي نخليها حتى تحمر. هذه بالنسبه للناس اللي ما كيعجبهمش انهم يقليو في الزيت. الناس اللي يعني كيفضلوا انها يقليوها في الزيت، راه قليوها في الزيت اللي بغيتو. صافي هنا غادي ندوز باش نوجد الكفته. كندير واحد الكويرات ديال الكفته، كنديروا كريسات
وغادي نديرها هنا في اللاطه باش ندخلها تشوى في الفرن. غادي نديرها هي والخضره في دقه واحده، غادي نطيبوا قد لان الخضره راها مقطعه حتى هي رقيقه. بالنسبه للفرن خصو يكون ساخن جدا، ما ديروش الكفته في الفران بارد باش ما تطلقش لكم الماء، دائما الكفته فران سخون. هنا غادي ناخذ الباغيت اللي غادي ندير فيه هذا الساندويتش هذا، فغادي نقطعهم هنا على 4. يمكن لكم تقطعوا يعني الكبر اللي بغيتو ديال الساندويشات ديالكم. من بعد ما كنقطعهم هنا غادي نحاول انني نقسمهم على 2، ولكن الجهه التحتانيه تكون كبر من الجهه الفوقانيه كيف كتشوفوا معايا. وغادي نحيد ليه القلب ديالو، غادي نحاول انني نقيه مزيان باش نخلي واحد الفراغ اللي ندير فيه الحشوه لداخل. هنا غادي نوريكم يعني بمورسو اخر باش يبان لكم مزيان، يعني الجهه الفوقانيه كتكون رقيقه والجهه التحتانيه كتكون هي اللي كبيره، يعني ما كنقسموهش على النص، غير بحال كنحيدوا واحد القشره من الفوق رقيقه. ومن بعد كنخويو القلب ديالو مزيان باش تخلي ليا الفراغ كبير فين كيف قلت ندير الحشوه. فكنخليو دوك الجناب طالعين ما كنقطعوهمش، كيف كتشوفوا معايا دوك الجناب هما اللي غاديين يخليو لنا الحشوه لداخل مجموعه. حاولوا اننا نخليوهم مقادين حتى كنحصلوا على هذا الشكل فحال هكا، يعني بحال شي باطو خاوي من الوسط. من بعد ما وجدات الكفته والفريت ديالنا والخضره كلشي وجد، هنا غادي نبدا نعمر الساندويشات. عندي الجبن محكوك، هنايا عندي الموتزاريلا والشيدار مخلطين، اي جبن عندكم يمكن لكم ديروه. صافي كندوز كنعمر هذوك الساندويشات كاملين، كندير الجبن هو الاول تحت، ومن بعد كندير فوق منه هذوك الخبيزات اولا الكريسات ديال الكفته حتى يعني نكمل الساندويشات كاملين. ومن بعد كندير فوق منه فوق الكفته كندير الفريت، وانا كنعمر داك الساندويش وانا كنحاول انني الحشوه دائما ندخلها في الجناب باش تبقى شاده ليا بهذه الطريقه اللي كتشوفوا معايا. والفوق كناخذ الخضره وكنحطها حتى هي الفوق، ودائما انا كنعمر الساندويش وانا يعني كنعمر الجناب باش ملي كنهزو الساندويش ما تخواش لنا الحشوه. صافي وكنجيب واحد الكميه ديال الفرماج وكنغطيو بها الساندويش من الفوق. كناخذ واحد اللاطه اللي غادي نعاودو ندخلوه الفرن، كنحطو فيها الساندويتشات وكندخلوهم الفران يكون سخون. بالنسبه المده ديال الطياب كنخليهم ما كنزربوش عليهم، يعني ماشي غير نشوفوا الفرماج داب ونخرجوهم، خليهم حتى نتاكدوا ان الفرماج اللي تحت الكفته حتى هو وصلاتو الحراره وداب مزيان باش يجينا داك الساندويش معلك. هنايا هاد يعني القطعه اللي قطعت ديك القشره الفوقانيه كناخذ واحد شويه ديال زيت الزيتون، هنا انا درت فيه شويه ديال الحبق، يمكن لكم ديروا بودره الثوم، شويه ديال الزعتر اولا الزعتره اللي بغيتو، يعني اي حاجه بغيتو تنسموا بها هاد زيت الزيتون يمكن لكم ديروها. وكندهن كناخذ واحد الشيته وكندهن بها هاد الخبز من الفوق باش ندخلو حتى هو للفرن كيتحمر وكيجي مقرمش، هو اللي غادي نغطي به الساندويش مني كيخرج من الفرن. دابا هادو غادي ندخلهم الفران وكيكون هذا هو الشكل النهائي ديال الساندويتشات ديالنا صيفيين بامتياز، لذاذ تيقوني لذاذ بزاف ساهلين في التحضير، ما غاديش ياخذوا لكم نهائيا وقت بزاف. نتمنى ان الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. الى عجبكم خليوا لي لايك وتعليق اسفل الفيديو، وما تنساوش تزوروا مجموعتي على الفيسبوك، غنخليكم الرابط في صندوق الوصف اولا في اول تعليق، وكذلك الانستغرام ديالي. كنقول لكم شكرا بزاف على حسن المتابعه، الى اللقاء فيديو قادم، مع السلامه.